السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم في فيديو اخر في محل اثاث ثقه. كما راكم تشوفوا رانا قدام les salons اللي بزاف شابين. اليوم عاودت الصالون الفخم، الصالون اللي كامل تحبوه، الصالون السلطان. نضربوا عليه لمحه ودوك نشرحوه لكم خاوتنا. صالون سلطان خاوتنا غني عن التعريف، راكم كامل تعرفوه. هاد القاعدة تاعو راهي بال D30، le tissu تاعو بزاف شباب خاوتنا كما راكم تشوفوا. même في القاعدة فيها design اللي بزاف شباب. l'encadrement تاعو راهو كامل بال hêtre خاوتنا، ما عندها les accoudoirs كما راكم تشوفوا اللي فيه le design، حتى les pieds تاعو اللي راهم بزاف شابين خاوتنا كما راكم تشوفوا، راهو كامل بال hêtre خاوتنا. le salon سلطان خاوتنا ما يجيش وحده برك، يجوا معاه une table basse و deux tables de coin كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف شابه اللي مخدومين كامل بال hêtre خاوتنا. 3 places تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف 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 شابه كيما راكم تشوفوا. القاعدة تاعو D30 خاوتنا، حاجة بزاف شابه. les accoudoirs تاعو راهم كامل بال hêtre. l'encadrement و les pieds راهم ثاني بال hêtre خاوتنا، معناتها حاجة صحيحه وبزاف شابه. ال une place تاعو كذا ومثله خاوتنا، القاعدة تاعهم D30، l'encadrement تاعو راهو بال hêtre و les pieds راهم بال hêtre ثاني خاوتنا كيما راكم تشوفوا. صالون سلطان خاوتنا اللي غني عن التعريف واللي كامل تحبوه وكامل يعجبكم، رانا دايرين له 27 مليون و800. للاستفسار ما عليكم غير بالاتصال بالارقام اللي راهم اسفل الشاشة. انا ما عليا ما غير نقول لكم سلام، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله.